We want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. السلام عليكم، واش العشران وشرفامي معكم الرايدر تونين في une nouvelle vidéo. هاد la vidéo كما كنت déjà قلت لكم باللي غادي ان شاء الله ملي غنزيد les accessoires على هاد الدراجة اللي هي MT 07 phase 3 غادي نوريكم كلشي، يعني غنوريكم la mise à jour اللي دارت ليها. غادي تكونوا شفتوا cinématique وهو غيبين لكم شنو كاين، ولكن ما فيها باس الا دوينه en même temps كيطلع لكم او كتطلع لكم cinématique en parallèle. كيف ما كتشوفوا الدراجة فهي زدت فيها واحد la bulle اللي قلت لكم راه غادي نصايبها، غادي مصايبه من الالومنيوم، فيها جوج قطع. الناس اللي متبعين في الانستغرام راه هادشي كامل دويت عليه. ثاني حاجة زدت لها ال moustache، ناري الطريق خربقوها، زدت لها ال moustache، زدت لها cache radiateur، شنو عاوتاني la ligne بدلتها، ال pot بقى نفسه، لا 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 ال pot حقته هو بدلته، هذا SC Project Fussiker ماشي SC Project كانيطا، يعني la ligne تبدلات، الصوت شوية ولا فيها غليظ ما بقاش رقيق. Plus الطريق كتخرج صافي. عمرني دوزتكم من الزوبير ياك، هانتوما دابا دزتو من الزوبير، نقلبوا على اليمين باش نشدوا واحد الطريق خفيفة ظريفة ونقيه. شنو زدت عاوتاني؟ شنو اللي تزاد؟ لي اهم حاجة كنوصيكم الدراري، راه كنقول لبنادم كيعيط ليه في التليفون شي حاجة كنقولها ليه، هو هذا ما دايرش ال signal وداير وانا اكثر منه. اهم حاجة ملي تشري هاد الدراجة اللي MT 07 ولا اي دراجة vitesse، اهم حاجة فيها هو تبدا ال cache radiateur وال crash bar en parallèle بجوج في دقه واحدة تركبهم، عاد تركب على الموتور ديالك. هذاك الشيء ديال les accessoires ديال la bulle ديال هادي ديال ديك، هذاك الشيء كيبقى ثانوي وقت ما ركبتي، ولكن الاهم هو ال crash bar وال cache radiateur. ال cache radiateur كتحمي الرادياتور حيت غالية بزاف، الا ضربت شي مزرعة غتقبها، ايوا غتولي خاصك radiateur، و radiateur غالية، فهمتوا ال plan. وبالنسبة لل crash bar فهم كيحميو الدراجة مناش من الاصطدام الجانبي، وحتى ملي طاحت لك كنتي غادي بعض المرات كتكون واقف حتى كيطيح لك الموتور في بلاصتو، كتسمى ديك الطيحه هوته، حتى هي كتكالي لك على الكارتيرات الجناب، على les tuyaux ديال الرادياتور، بزاف ديال الحوايج. المهم الموتور ما كيتخسرش من الجن، كتجي في les crash bars في البلاستيكات ديالهم ماشي حتى الحديد، وما تجيش لك في في داك الشيء الاخر ديال الموتور اللي هو غالي غالي بزاف، vraiment غالي. اقل حاجة الكارتيره ديال اليمين ولا ديال اليسار، اقل حاجة باش تاخذها وما تاخذهاش نقية بزاف، غتاخذها بواحد 2000 درهم. هذه كندوي على 07، اما 09 داك الشيء راه غتعول على اكثر. هذا هو ال plan. قلت لكم زدت crash bar، غنحاول نوقف ونوريكم كل حاجة، واخا غتكونوا déjà شفتوها في ال cinématique. المهم زدت ال crash bar، cache radiateur، pop la ligne تبدلو، شنو عاوتاني، و la bulle من ال petit car ديالي حتى هي. الناس راه خلاو ليا les commentaires ديالهم وخلاو الاراء ديالهم عندي في ميساجات، باللي حيت كنت قلت لهم ام احسن هادي ولا واحد وحده اخرى، حتى هي غنوريها لكم. كانت في ال gris ولات في الكحل. الناس ديال صحاب permis، هذا service des mines ديال حي حساني، الله يسهل عليكم كلشي ينجح ان شاء الله. اليوم هادشي اللي كاين، والصوت راه مرعب جدا الى غاية الارعاب، واخا ما كاينش الاعراب. فهاد الحالة هادي الخوت غادي نديرو الزغيده حفيظ من هنا. سمحوا لنا الراجلين، اسمح لي يا اخي. هذه هابطة شوية، خصنا نمشيو بمهل، تمهل، همهل. اسمح لينا، نحن آسفون جدا. ندوز من هاد البلايصه ديما كندوز منها، عرفتي كندوز، ولكن هاد المرات اللي جاية عندي لي سكت ليا الدراري blanche، خفت المرة تجي عندي وهو يسقط ليا. صراحة ال busway داروا ليها الطريق بالرجوله مزيانه، كتخلي الناس اللي زعما كاين معطلين وداك الشيء يدوزوا من هنا، ولا شي ambulance ولا شي حاجة بحال هكا. قول لي راه كلشي معطل. ندوزو من la fac، ندوزو من la fac. شحال غادي ندز منها الدراري؟ الكاميرا واقع على هابطة بزاف، غادي نطلعها شوية. اطلعي اطلعي مزيان هكا، بغيت نشوف بان لي هكا نقي، والله اعلم. حنا انا كنبغي يبان لكم ال compteur وايدي، فهمتوا؟ اجا علاش ما نوقفوش هنايا؟ بلايصه زوينة، الموتور مغسول، كلشي نقي. ناري ناري ناري، يخرج ليا شي مسطي من هنا ولا شي bricelé. فوتو هاد الطوموبيلات نوريكم. دن دن دن. كنت بغا نطلع في هادي الساعة ما طلعش، ولكن غادي نطلع دابا نحيدو من أشعة الشمس. قراو ال matricule راه خرج، راه طاق واحد. ها ال moustache، ها la bulle، ها ال crash bar، ها la ligne بال pot ديالها SC Project المحنشه، راه ملويه من تما، ما عرفتوش تبان لكم ولا لا. غنحاول في ال cinématique يبان لكم هادشي كامل، هادشي اللي كاين. matricule كما قلت لكم راه خرج. درك درك درك، ايوا هيدا صافي. هادشي اللي كاين الاخوان. الموتور راه دابا فيه 5000 كيلومتر. هيا لنذهب. نتمهلوا هنا بشوية. الدراري اللي يلاه غيدوزو 07 راه هابطة بزاف من التحت، حاولوا عليها في التروطوار، تبغوا تهبطوا شي حاجة هبط غير بشوية باش ما تضربوش كارتيره ديال الزيت من التحت. وفي التقلاب ديال اي موتور ديال 07 09 ولا شي حاجة قلبوا ديما كارتيره من التحت، بعض المرات كتكون مفرقعه ومسودينها. حريفيه ما غيحملونيش، يدبروا راسهم. المهم قلبوا مواطركم الخوت، واللي كيبيع المليح راه ما كيبيعش الناس داكشي اللي مضروب، ولا كانت شي حاجة مضروبة راه كيقولها. حل رزقك شوية اخي. ايوا كتمزكوا معايا. انا عاوتاني ضربت الصباط من القمقوم ديالو مع واحد الحجرة، توسخ ليه الصباط الخوت، خصني نوصل نمسحو حيت الصباط موسخ ولا مغبر، هو المراية ديال داك الانسان. انا كنقول لكم نصيحة من وزارة اهل الصحة. اسمع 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 البريزي، اسمع. ايوا سدوا ال visière باش ما يبقاش يدخل لنا الصوت ديال البرد. الدراري داك النهار ما نكذبش عليكم، هنا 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 في هاد البلاصة تشهد عليا، وحطيت الموتور في هاد البلاصة، طلعت للطروطوار حطيته، كان واحد الموطار واقف هنايا. اشنو درت؟ عزيز عليا داك الموطار صراحة، واحد اللوين نهار تعرفوه الدراري اللي كيدوزو موطورش بزاف، من البديه ديال جهة ليساس، يعني هذا هو البديه ديال الطريق الجديدة ولا ما عرفتش كيقولوا لها، البديه ديال l'autoroute ديال الرباط. كاين واحد، المهم الدراري اللي كيدوزو منا غيعرفوا داك البوليسي او motard، واحد اللوين، واحد العزاوي ياك. ما عليناش، عزيز عليا الصراحة بالرجوله. راه كاينين شي فيديوهات ديالو بين الفيسبوك وداكشي، كان كينصح واحد الراجلين وكيغوت عليهم، قال لهم دابا نتوما دايزين بحال هكا قاطعين بشوية واللي ضاربكم شي حد. المهم الدراري اللي عقل على هذا ال plan هذا راه بان في فيسبوك بزاف، يخليه ليا في commentaire. هذاك السيد راه واخا قبيح ولكن والله حتى الرجولة. انا ملي كتعدي الصانيه ما نكذبش عليكم، كنت كندوز من l'autoroute من هنايا، كان ديما تابعني وصراحة كنسلت ليه، ماشي غنقول لكم واعر شحال، ولكن كندير واحد اللعيبات ما خصنيش نقولهم باش كنسلت، ما راه غيشدني بالرجوله. ولكن طرات لي واحد l'accident هنا في التيماكس، الناس اللي عاقلين كانوا شافوا ستوريات، وقف معايا ديال بصح بالرجوله، عرفتي موطور ما بغاش يديماري داكشي وبقى دافعني حتى لواحد شحال مسافة، دفعني فهمتي ديال بصح بالرجوله. عاد باش كان جا الياس كمل معايا الدفعة حتى للدار. هادشي اللي كاين. التيماكس التيماكس البيضاء mon amour، راه الناس اللي متبعين راه عاقلين وعارفين شنو كاين. هادشي اللي كاين. وواحد الملاحظة غنقول دغيا خف نزربن، الدراري اللي كيقولوا لك غبرت، انا راه ما كنغبرش من الانستغرام، راه ديما في الانستغرام. الا غبرت من اليوتيوب كنغبر شي شوية وكنرجع ياك، ولا غبرت بزاف كاع كنرجع، ولكن في الانستغرام راه ديما كاين. اللي خاصو شي حاجة ولا شي استفسار، بلا ما تبقاو تخليوه ليا في les commentaires ديال اليوتيوب ولا ديال الفيسبوك ولا شي حاجة بحال هكا، دوزو direct عندي الانستغرام سولني راه غنجاوبك. راه هو سول بالقياس حيت راه كاينين بزاف ديال الميساجات. ما عليناش، هادشي اللي كاين الاخوان. نكملوا اللعيبة ديال البوليسي هذاك الموطار. صراحة بل واقف وموقف كاع الطوموبيلات على حساب باش ما تبقاش الاكتظاظ ديال ال circulation هنا وداك الشيء، ضروري كيوقفوا في واحد ال période، راه معروفة هاد القضية. ايوا بان لي وانا نحط موطور بحال هكا، و déjà الياس برازيلي رايدر كان عنده واحد ستيكرات جابو من واحد الدري من كندا، بزاف ستيكرات ديال الماطر. من بين دوك ستيكرات عجباتني واحد sticker، شنو فيها؟ بوليسي موطور او بوليسي ميريكاني دار داك ال casque وداك الموتور ديالهم، راكم عارفين بحال الهارلي وداك ال Speed، هارلي نيت ماشي بحال الهارلي، هارلي وداير داك ال casque مهيب، واحد زعما واحد sticker خطير زوين caricaturé، فهمتي؟ ماشي بوليسي ولكن بوليسي caricaturé. قلت لي صافي والله حتى غناخذو من عندك هذا وغادي نتلاقى مع واحد الموطار سميتو وغنوقف كيف ما كانت الظروف. غنوقف وغنعطيه ليه وغنقول ليه هاك لصقو في موطور صافي. هي هذيك. وخافت مشيت بحال هكا عنده، غادي عنده بحال هكا، غادي عنده بحال هكا، فهمتي؟ من بعيد بان لي هو الوقفة، الطولة، اللون، كلشي. وقربت حداه ويبان لي راه ماشي هو. ناري وانا نكمل l'affaire ديالي. قلت حشومه دابا جيت حتى لعندو وهذا وهادي غيتنكراه ما غيفهم والو. صافي هي هذيك. مشيت عنده قلت ليه شوف راك تعزيز عليا وفين ما كنبغي نتلاقى معاك. المهم الهضرة اللي كنت غنقولها ال motard الاصلي قلتها ليه هو، قلت راه انت عزيز عليا وديما كنبغي نتلاقى معاك ونعطيك هذا ال sticker هذا. واحد الهضرة كان مخنزر فيا، بنادم كيشوفوا داك الشيء كيصحابها شنو كاين، وانا نعطيه داك ال sticker. شافو عرفتي بقى، عرفتي من ديك التغوبيشه وداك الهيبة ديال البوليس، بقى كيضحك بحال كيضحك معايا شي صاحبي ويضرب لي على كتافي قال لي ديك اللعيبة ديال فهمتي الرجولة اللعيبات هذه. صافي هو ياخذ داك ال sticker وعجبو الحال. وبنادم مع كان موقف طاكسيات وموقف ماشي طاكسيات، المهم واحد طاكسي واقف وبزاف ديال الطوموبيلات. بنادم بقى كيشوف كيصحابنا ما عطيتوش شي 20 درهم ولا 50 درهم دورت معاه، وانا راه عطيتو ال sticker. وعرفتي فرح ديال بصح، عرفتي بوليسي راه كيكون الصباح مقلق فهمتي، الله يحسن العون الله اللي طالع به. وعطيتو داك اللعيب ويضحك عجبو الحال معاه، خصوصا هذاك الرمز ديالو ديال البوليسي، فهمتي فهمتي هادشي اللي كاين. المهم هذه قصة عاودتها لكم وصافي، ولكن بالرجوله عجبو الحال. ومازال نلقى شي sticker عاوتاني في هكا فيه عنده علاقة بالبوليس والموطور واللعيبات، ونتلاقى مع داك خونا وغنعطيه ليه وغنقول ليه شنو كاين وشنو كاين. هادشي اللي كاين. اللي كيعرف داك البوليسي من العائلة ديالو، هاد ال motard من العائلة ديالو شي حاجة يقول لي هاد ال plan هذا. هادشي اللي كاين. يلاه نكملوا الطريق ديالنا. عرفتي راه كنهضر ما وغادي ب cinquième، ما درت حتى شي لعيبة، ما درت حتى شي محاولة. وكما العادة بلا ما نقول لكم راني معطل على الخدمة، هذه شي حاجة باينة. انا راه دابا 9:18 دقيقة زايد 7 دقائق كما العادة كما العادة. ولكن راه الطريق عامر، اش غنقول لكم. راه دابا مع الدخول، ماشي الدخول المدرسي، كانوا عاطينا الدراري واحد العطلة ديال سيمانه، وكانوا والديهم كاين اللي خدا congé فيها باش يخرج مع وليدات وداك الشيء. عرفتي دابا راه الطريق ما نعاودش ليكم مفرقعه ديال بصح، ولكن واخا غير ما كتبانش ليا l'autoroute مفرقعه. كيفاش ال plan؟ حيت موالفه l'autoroute كديرها بحال شي feu rouge كتلقاها كاملة واقفة، ما فهمتش. ومع عاوتاني الاشغال وسط المدينة وداك الشيء، ما نعاودش لكم، حدث ولا حرج. اجاكم الصويت ها، ولكن من العادة بحال وبحال الاخر. واحد القضية بغا نقولها لكم، ما عرفتش واش دابا الصوت كيتسمع ولا لا، حيت عرفتي الضجيج ديال بصح. 07 الا خديتيها وخليتيها silencieuse راه ما تحسش بالروعه ديالها، واخا هي فيها واحد الضجيج خيب خيب بالرجوله. واخا دير لها بول اللي درت شي دير لها داك Akrapovič d'origine Scorpion ولا Akrapovič قربه، غيبقى الصوت ضروري، ما يمكنش، حيت هي اصلا مجهده بزاف مجهده بزاف في الصوت وحتى في ال couple ديالها. وعندي واحد الملاحظة الدراري دابا اللي بقى متبعني حتى لهاد الوقيته غيستافد ديال بصح. الناس اللي باغيين يشريو 07 ولا شي حاجة بحال هكا، ها انتم غنعطيكم واحد اللعيبة. كاينين les avantages و les inconvénients. Les avantages ديال 07 جاية من فرنسا او اوروبا بصفة عامة، كتكون ما مديبريدياش، يعني ما كتفوتش لك ديك 176 max، ال max 180 182، هذا ال max ديالها. نكونوا فاهمين، حيت هادي راه الطرد تاعي تشديت بها 180. علاش؟ حيت كتكون ما مديبريدياش، خاصك ديبريديها الا بغيتي تشد، الا بغيتي الموتور يشد لك داكشي اللي عنده، ديك 220 217 215، باش تكونوا فاهمين. هذا غير ال débridage، ماشي stage 1 ولا 2 ولا شي حاجة بحال هكا، ياك. ولكن l'avantage اش من l'avantage ديال ما عرفت كيفاش تخربقات لي الهضرة. L'avantage ديال الدراجات الاوروبية راه ما كياكلوا والو. عرفتي هذه كتاكل قل من SH 300 في هاد الحالة، حيت جربتها وما بقيتش كنتحاسب ناري غنمشي لهاد البلاصة اللي غتكونسوما ليا بحال ال Tracer وداك الشيء، حيت ال Tracer كتكونسومي، هو موتور مهيب وداك الشيء، ولكن كاينه ال consommation كاينه ال power. هذا الله يعمرها دار زوين، ما كياكلش حيت ما مديبريديش، ما كياكل والو والو بالرجوله. والدراجات الكندية والفرنسيه الكندية والامريكية والمغربيه اللي كتكون double V Maroc، راه كاين ال power، كاين فهمتوا، كاين المعنى، كاين السرعة، حيت الموتور bridé. مبريدي ولا مديبريدي؟ مديبريدي. شوف ولا غلطت سمحوا لي ما ديوش عليا. المهم مديبريدي كيكون مغربي، كيكون مديبريدي هو كندا وهو ميريكان والمغرب. هادو كيكونوا كيقصيو شي شوية، كاينه شوية consommation. وبالنسبة للدراري اللي غيبداو بال 07 كنصحهم يبداو بماطر اوروبية، ولكن يكونوا عارفين الاصل ديالها من جاية، حيت عاوتاني راه بزاف اللي كيدخل ماطر من اوروبا ولكن déclarer ال vol. كندويو على موتور واحد جوج، اما داك اللي عنده شركة راه ما كيديرش هذا ال plan هذا، راه déjà هضرت في هذا ال plan حتى بالنسبة لل SH ات. هادشي اللي كاين. donc الدراري بداو بديال اوروبا كتكون شوية ما منرفزاش بحال ديال كندا. والدراري اللي كيبغيو عاوتاني ال power وداك الشيء والسرعة والجد، de préférence يبداو بديال double V Maroc و كندا ميريكان، يبداو بهم. المهم انا عطيتكم دابا les avantages و les inconvénients ديال اوروبا مع ميريكان مع كندا مع سميتو، صافي فاهمين في هذه القضية. وراه هادشي اللي كاين. وانا كنصح شي واحد يلاه غيبدا بال 07 ما يبداش بها full power، راه تقدر لا قدر الله دير به شي accident خايبة، حيت مجاهدة vraiment مجاهدة، لا في première ديالها لا في deuxième لا في كل شيء. ديال اوروبا ناقصه شي شوية، ولكن راه مزيانه. الناس اللي يلاه بادين راه كان الهضرة كنقولها وكنعاودها غير باش ترسخ لكم في الدماغ ديالكم، وهادشي بالتجربة، حيت دوزت double V Maroc ودوزت كندا ودوزت اوروبا شي 3 المرات كاع ولا ما 4، كندا شي جوج، double V Maroc شي جوج تاهم. هادشي اللي كاين خوتي. غنكونوا قربنا ماشي وصلنا، ولكن قربنا النهاية ديال الحلقة ديالنا. خليو لنا commentaire ات زوينين الله يرضي عليكم باش تموتيفيونا. واخا دابا انا عارف باللي هاد ال trajet اللي كنديرو ولا هاد daily observation اللي كندير طلعت لكم في راسكم، ولكن ما تشوفوهاش بهذا المنظور، شوفوها بمنظور كل خطره كتاخذوا information، كل خطره كنجيب لكم شي حاجة شي معلومة. اما الطريق واخا كتعاود هي كتطلع في الراس، راه انا براسي طلعت ليا في راسي، ولكن راه ما عنديش كيفاش ندير. راه الوقت فين انني نمشي ندير شي vlog في وقيته ديال زعما ما غاديش الخدمة راه صعيب. علاش؟ حيت على الاقل خصك تمشي لك واحد 3 السوايع من وقتك غير باش دير vlog، 3 السوايع تقريبا، حيت زيد وقف سير لهاد البلاصة نقيس، هاد البلاصة زوينة، سير صور هنا، سير دير هنا، وهذيك 3 السوايع زايدة فين ندير فيها حوايج اخرين. حيت بصراحة الوقت شي نهار مابقاش كيقدني، ما كرهتش النهار يكون عندي انا فيه 3 ايام ديال الوقت باش يلاه نتكافى معاه، يلاه نخدم فيه، يلاه نرتاح فيه، يلاه بزاف ديال الحوايج. دابا راه نهار يلاه تتخدم فيه صافي سالينا، يجي الليل هو اللي غتنعس فيه صافي. حتى من شي حوايج يعني خصك دوزهم ما كدوزهمش. لا لاحظتوا راه حتى السفر ما كنسافرش حيت ما كاينش الوقت باش تسافر، ما يمكنش تسافر. خصك باش تسافر تكون سالي قبك، عندك شي شركة خدامين الناس لك فيها وانت مرتاح، كتجي في الاخر كتكونترولي ولا شي حاجة بحال هكا باش كتبدا تسافر وتعيش الاجواء. اما بحال هكا مقاتلوك صعيب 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 vraiment صعيب. الناس اللي كنخدم معاهم وداك الشيء راه عارفين هذا ال plan وفاهمينه. ايوا الناس اللي دابا كيشوفوا داك الشيء غير سطحي كيقول لك لا هو ضروري خصك تلقى شي وقيته فين تسافر. راه ما كرهتش، راه واخا اوروبا راه كدور، ايوا ردوا البال لريوسكم، ونقول لكم تهلاو ليا في روسكم، تهلاو، يلا تهلاو، ايوا.